التمويل كاين. اليوم لازم نجسدوا في اقرب وقت ممكن. انا ما نجيش الولاية ونقول له دوك روح نشوف ديرها دوك، faut accélérer maintenant. هذو هما التعليمات. شكرا سيدي. هذا ما كان. قالوا لا عندنا التمويل وعندنا كل المؤهلات باش نديرو، غنقول له دوك نديرها، او لا ما عندناش والله غالب نقول لك صبر علينا. ولكن ما نجمش انا نقول كاين باش بصح نستنى ونشوفوا l'entreprise. Voilà l'entreprise elle démarre ولا ريت عندها l'ODS تقلع وتدوبلي. وعلى واش اللي يمنع من les entreprises هذو بالنسبة لمشاريع كيما هذو والتمويل كاين يخدم deux fois huit، يخدم deux fois huit. مش قادر، اللي مش قادر يخدمها ربي يسهل عليه.